السلام عليكم خوتي اخواتاتي، كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير وباحسن الاحوال ان شاء الله يا رب العالمين. نبداو بالصلاه على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت وباركت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. نبداو خوتي القصه ديال اليوم. قصه واحد الدريه مشات لواحد العرس وتعرفت على واحد الولد. جا معمرين الجروب، يعني موالين الجوق، والسيده اللي عرضت على هاد الدريه هادي قال لها هذاك الولد قال لها شاف هذيك الدريه وعجبته وقال لها بغيت هاد الدريه للزواج. جات السيده هضرات مع الدريه قالت لها راه هاد الولد اش قال لي تكلموا بعضياتهم. قالت لها الدريه واخا تكلموا بعضياتهم واتفقوا، حباتو ديك الدريه وبغاتو فعلا بالمعقول بنيتها. مشات نداز داك العرس، مشى عندهم خطبها. المهم كانوا بخير وعلى خير من في الخطبه ديالهم. ملي شافت يعني الامور هما هادوك اتفقوا كل شيء، قالت غادي يديروا العقد. المشاكل ديالهم فين امتى بداو؟ ملي داروا العقد. علاش داروا العقد؟ وهذيك الدريه كانت واحد النهار معروضه لواحد المناسبه، لواحد العرس ديال العائله ديالها يعني. ودارت ليه التليفون قالت له ودي راه غادي واش واخا نمشي لواحد العرس زعما على اساس ان هي راه ولات في عنق راجل خاصها يعني تشاور معاه. مازال ما داروش العرس، غير داروا العقد وكل واحد في دارهم. المهم اللي قالت لي واش واخا نمشي، الكلمه اللي قال لها هو قال لها لا ما تمشيش. هنا فاش غادي يبداو المشاكل ديال بين هاد البنت وهاد الولد هذا، ومازال هما ما داروش سميتو، مازال ما داروا العرس. المهم قال لها لا، قالت لها ودي غنمشي. قالت لها الوالده ديالها لا غادي تمشي للعرس ديال العائله، يعني ماشي شي حد براني، وهاد السيد ما عندوش الحق انه يمنعك على العائله ديالك. بدات دوك المعاناه. علاش؟ حيت مشات لذاك العرس واخا هو ما بغى. ملي رجعت قالت لي ودي راه غادي نمشي، انا غير تشاورت معاك، ما انا راه من العائله ديالي هادو ما نقدرش ما نمشيش، وزيدون امي ماشي غادي نمشي معاها، يعني هي عندها غير هذيك البنت هي اللي عند هاد المراه هادي. المهم مشاو لذاك العرس، دوزوا العرس ديال الناس، رجعوا للدار. السيد ما بقاش كيهضر مع الخطيبه ديالو اللي هي مرتو اللي دار ليها العقد، ما بقاش كيهضر معاها. كتحاول هي ديما تهضر معاه، كتحاول ديما تصالحو، هي صراحه بغات هذاك الولد، ما بغاتش تخسر معاه. المهم بقات كتحذر فيه، حتى ولا كيهضر معاها مره وهي اللي كتصل به وكتسول فيه وكل شيء. المهم الوالده ديالها ما بقاش عجبها الحال ديال داك الزواج، حيت اصلا من الديبار قالتها ليها، قالت لها الا بغيتيه وعجبك بينك معه، يعني انت انا ما غاديش نفرض عليك واحد الحاجه انت ما باغاهاش، انت اللي تعرفي. الا بغيتيه انا ما غنوقفش في طريقك. رغم ان الام راه ما عجبهاش الولد، ولكن حيت قالت لها بنتها الوحيده انا بغيت هذا الولد قبلات. المهم شويه ما بقاش. المهم كاع ملي تصالحوا ولا كيهضر معاها مره ما كيخليهاش تخرج، ما كيخليهاش تلبس حوايج اللي كانت كتلبس. في الدار قالت لك الزيف، يعني دير الزيف وتلبس كسوه طويله وتقاشر. تمشي للحانوت ممنوع، تمشي عند العائله ديالها ممنوع. المهم ولا عليها واحد الضغط لدرجه ان داك الزواج ما بقاوش عارفين غادي يزيد لقدام ولا غيوقف. المهم قالت لك انا ما بغيتش نوقف داك العرس، انا زعما بغيت داك السيد، ورغم انا كنقول راه غير كيغير عليا، غير كيبغيني، غير هادشي باش كندوز ديك القضيه. ولكن امها ما تصرطاتش لي هذيك القضيه ديال تلبسي البيجامه طويله وديري التقاشر وديري الدفع على راسك وسط الدار. هادشي وسط الدار يعني ما بقاش عاجب هذاك الشيء. المهم بقاو ماشيين. قالت لها امها عرفتي ما ديري، فكي القضيه، مازال ما درتو في الطاجين ما يتحرك، مازال ما اشتركتو وليدات وهذا. قالت لها لا. المهم واحد النهار قال لهم راه غادي نديروا العرس، خصكم ديروا الوقت للعرس، يعني ديروا الموعد ديال النهار اللي غيكون فيه العرس. هذيك الام مسكينه ما عجبهاش الحال ومرضات من ناحيه بنتها. دوك التصرفات اللي كيتصرف معها هذاك، ما كيحترمها، كيدور فيها. يعني
ما كيديرش الحساب بان السيده راه مازال كاع ما جات عندك، ومازال يعني مازال يلاه تعرفتي عليها ودرتي العقد، راه خصك بالعكس توريها انك انت مزيان وانت. المهم الوالده ديال الدريه ما عجبهاش الحال. جات وقت العرس فعلا الام ديال البنت حيتها عندها غير بنت وحده، ضربت بكثر من جهدها باش دير احسن عرس لبنتها. ما عليناش. ديك السيده كيوجدوا للعرس. كيقول لها انا ما غاديش ندير العماريه، انا ما غاديش ندير عرس كبير، انا الناس حاسديني يسحروا ليا، انا المهم. حتى قالت لها امها شوفي انا كاع اي حاجه غادي نصبر فيها الا العرس ديالك. هذا هو النهار الكبير اللي كنت كنتسنى في حياتي كلها، انه هاد العرس هاد العرس ديالك زعما نكبر بك في العرس ديالك. انا العرس ديالك هو المهم عندي. صافي المهم السيده قالت لها ما يدير والو، هو الا ما بغاش يدير العماريه ما يدير والو، انا غندير كلشي من عندي. فعلا داكشي دارت ديك السيده، صاوبت الحلوه ديالها وقدت الامور ديالها. دارت مع الجروب ودارت مع يعني قدت المسائل ديالها على ود العرس. نهار العرس دوك الناس كيتصرفوا بواحد التصرف غريب، قالت لك بحال ما باغيينهاش كاع عائلته. السيده ملي كانت بارزه يعني كل شيء فرحان، قالت لك كل شيء فرحان الا امي. وقت ما درت كنلقى الدموع في عينيها. قالت لك مره كيطيحوا الدموع من عينيا، كيخسر ليا الماكياج، كتجي السيده تعاود تقاد ليا. الجو ماشي هو هذا، قالت لك داك العرس الجو ديالو وماشي هو هذا، كاع الناس كتضحك وفرحانه الا امي. وتجي عندها امها وهذا كتقول لها مالك ماما، كتقول لها ما بيا والو، ما بيا حتى حاجه، انا غير فرحانه غير فرحانه. حتى الاخر لبسه دارت لها امها 7 اللبسات. اللبسه الاخرى يا خوتي فاش لبسات لاغوب اللي غتخرج بها للاوطيل، هذيك هي فاش وقعت الصدمه الكبيره. الصدمه الكبيره داك العرس تشتت، ما عرفوش اشنو كاين. اللبسه باش غادي تمشي للوطيل، اللبسه البيضاء. قالت لك مجرد انني لبست ديك اللبسه جيت باش نتصور بها نبرز بها باش نخرجوا الفجر لسميتو نخرجوا للوطيل. تما فاش ناض الصداع، يعني ناض شي قلتي لا حنا ما درناش هاد الشيء لا. المهم قالت لك وقع شي خلل بين هذيك العائله وولدهم. شوي قال لهم انا كاع ما تليش متزوج، حيت ملي دارت لما الهضره لقاو بان السيد امو كانت باغيه ليه بنت اختها، وناد هو تعرف على الدريه وخطبها وسدوه في موهم وسكتوا. حتى نهار العرس عادي الماكين دارت فيه الوالده ديالو، قالت ليه انا اصلا ما كنتش باغيه هذه، وقلت لك دي بنت خالتك وهذا. المهم تخاصم هو وامو وخواتاتو. هضره لحقات لوسط العرس شنو كاين شنو ما كاين. الدريه كتسنى باش تصور باش تخرج للوطيل. قال لهم ناض العريس قال لهم انا هاد العرس كاع ما طلع عندي ما ندير به، ما خصني كاع به. امو كعات حتى هي وكذلك. تصدمات الدريه، فقدت الوعي ديالها، طاحت. تشتت داك العرس، حيده السيده دوك الحوايج ما طلعت مشات للوطيل من الجروب ما بقاش كمل. الناس ما بقاوش كملوا، كلها فين مشى في حاله، شي كيبكي شي. المهم السيده هزوها للسبيطار. ملي عقلت الام ديالها حيت فعلا فقدت الوعي، ما عقلت على حتى شي واحد مازال. ملي جات الدريه السيده فاقت في السبيطار، قالت لها امها بنتي هذا صافي حدي هاد الباس هنا، هذا ما تديهش واخا يكون هو اللي راجل فوق الارض، هذا ما تديش صافي. قالت لها ولا خليني نموت، قالت لها يا اما غديري داكشي اللي قلت لك يا اما انا ما عندي ما ندير في هاد الدنيا، خليني نموت. المهم الدريه بقات فيها امها، وفي نفس الوقت ما بغاتش تفرق مع السيد. جابت السيده، خرجت امها من السبيطار، جابتها للدار. صافي قالت لهم ما باقيش صافي، هذوك الناس مشاو في حالهم وهي مشات في حالها، يعني داك العرس راه ما كملش. بقات عند عائلتها. واحد شويه قالت والله تنتصل به، قالت لك انا هي دارت ليها شي حاجه، قالت لك انا نقعد سيمانه كلها انا ما عندي مشكل، ولكن قالت لكم نهار الاربعاء كنقول نهز حوايجي نمشي عند داك السيد، ما كتبانش ليا ماما.
المهم كتحزر ماماها، انا بغيت نمشي عند راجلي، انا بغيتو انا، حيت هي صراحه قالت لك بغاتو، قالت لك بغيتو انا هذاك الدري، حبيتو من نيتي، وهذا الشيء علاش تقبلت كاع داكشي الشروط اللي كان كيشرط عليا من بعد العقد، كنتقبلهم حيت راجلي ويعني بغيتو في خاطري. ما عليناش. المهم ديك السيده واحد النهار صافي كل نهار كتقول لامها انا غنمشي، كل نهار قالت لك لا ربعه حتى لا ربعه، قالت لك هادي ما فيهاش شك. نهار الاربعاء قالت لك اشنو كيجيب لي الله، نهز حوايجي ونطج من ديك الدار، ما بقيش نجلس فيها. قالت لي كنبقى نضحك انا والوالده، لا انا غادي نمشي، لا ما غاديش تمشي عنده، خصك الا غتمشي تمشي بكرامتك، هما ما بغاوكش. قالت لك كانت ناقشه حتى كيدوز داك النهار الاربعاء كنسى الامر. قالت لك مع كيجي الاربعاء الثانيه اللي من وراها غير كتصبح الاربعاء، قالت لك مع الصباح كيقول لي راسي تاني هزي حوايجك وسيري عند داك السيد. قالت لك حتى عييت وداك الشيء اللي درت فعلا، هزيت حوايجي. واحد النهار قالت لك قلت لامي شوف امي هذه هي الاخرى، اليوم غنمشي انايا، غنمشي عنده السلام. قالت لها امها شوفي دبري راسك، الباب اللي حليتي عليك راه انت اللي غادي تسديه من بعد ملي يدخل منه داك البلا اللي غتدخليه، راه انت اللي غادي ديري كي ديري باش تسديه، باش تردي عليك داك الباس. ما عليناش. قبل ما تمشي عندهم طلقها، مشاو طالقوا. ملي من بعد الطلاق هو فاش وقع ليها هذا المشكل ديال انها لا ربعه كتبغي تمشي، فهمتوا؟ من بعد الطلاق طلقوا صافي، يعني ما عاشتش معاه، ما دخلتش عنده للدار، ما حتى حاجه، طلقها. ومن بعد هذاك الطلاق هو فاش كتجي هاد القضيه ديال الاربعه كتبغي تهز حوايجها تج من الدار. قالت لك صافي هكاك حتى لواحد النهار في اعلان، قالت لك حنا مطلقين، وفي الاعلان قالت لك هزيت باليزتي ومشيت عنده. قالت لك السيد داير عليا واحد النفخه كيفاش دايره، ما كيحسبنيش كاع كاينه، وما نخرج، وهذا الشيء راه جالسينو ما تلاوش ردوا داك العقد. هادشي غير قعدات معاه كتسنى باش له فرصه باش يتفاهموا مزيان، باش تمشي دير العقد، يردوا العقد ديالهم يعني. معليش ديك السيده بقات مع داك السيد 15 يوم في دارهم، يعني كيحاولوا كيفاش باش يقدوا المسائل وهذا. قالت لك كيبان ليا انني خطيت في الاختيار ديالي، قالت لك ما تفهمناش، ما يخلينيش نخرج، ما يخلينيش نطل من الشرجه، ما يخلي حتى واحد من العائله يجي عندها. وهذا الشيء راه مازال ما دارتش العقد، يعني غير جات عنده باش يتسامحوا على المشكل اللي داز، وباش يديروا العقد ديالهم ويتجمعوا. قالت لك في هذيك المده كنشوف راسي صافي، لما تحطوا عليا النقط اللي قالت لي الوالده ما بقاش كتجي عندي، ما كتسول فيا. داكشي اللي قالت لي كامل كيوقع ليا. وهي تنوض هزت حوايجها ومشات لدارهم. اخوتي تعرفات على واحد الولد اخر جا عندهم، حيت هذاك ديجا راه مطلقين، جا عندهم خطبها، قال لها انا اللي بغيتك. المهم بهذا المشكل اللي كيوقع ليها ملي رجعت للدار، قالت لي كل الاربعاء ثاني كيجيني داك المشكل ديال انا نمشي عند داك السيد بحالي، لا انا مسحوره على ود داك السيد. ما عليناش. قالت لك كل الاربعاء. قالت لك واحد المره قالت لها امها ودي راه خاصك تزوجي، راه كيجيو الناس للدار، ما حد الناس كيجيو، ديري العقد ديالك وديري دارك وسكني وهنينا من هاد المشاكل. كل مره كتقولي غادي تمشي عند هذا، وكل مره كيبان لي كنتي صافي متحوره. جاها هذاك الولد ما صدقش ليه هذاك الزواج عاوتاني، جا ما بغاش ليها خوها، قال ليها الا ديتي هاد الولد كوني على يقين انني ماشي خوك وماشي من رحمتك. ما عليناش. تفارقت مسكينه مع هذاك الولد على ود خوها، حيت هي بوحدها اللي بنت عند امها، وواحد خوها اخر بنت غير وحده. المهم ما بغاش، قالت لك ما بغاش نخسر خويا، حيت انا عندي غير واحد خويا امي، ما عنديش شي حد اخر مازال اللي نتكي عليه، ما بغاش نخسر خويا. خسرت هذاك الولد كان باغيها بصح، وكان ناوي معها الحلال، وعائلته باغيينها، ولكن ملي قال لها خوها لا صافي تفرقت مع داك الولد، ولات كتهضر مع غير تحت الدف، يعني غير بالشفره ما يجيبش خوها الخبر. تفرقت معاه. سافرت لواحد البلاصه اخرى، قالت لها ما عرفتي شنو ديري، غتخوي هاد البلاد.
تمشي للبلاصه الفلانيه، تما فاش غادي راه كاينه هذا كاينه خالتك تما، سيري تما قادي فيه يسهل عليك الله، تما خرجي من هاد البلاصه هادي. مشات فعلا، مشات لديك البلاصه، قعدت فيها واحد المده مع خالتها، يعني في واحد البلاد اخرى، خرجت من البلاد، جلست معاها، جاب ليها الله تيسير، هي خرجت من المغرب كامل، ماشي غير من بلاصه فاش ساكنه، خوات المغرب، خرجت هاجرت لبرا. جاب ليها الله واحد ولد الناس، الله يعمرها دار، واخا كبير شويه في العمر، ماشي في اللاج ديالها، وانما قالت لك الحمد لله ما خصص ليا حتى حاجه، ما يعني ما معديش عليا، متقي الله، كيصلي، الا خرجت يعني ما كيديرش معايا دوك المحاسبات اللي كيدير معايا الاول. الا بغيت نخرج كيقول لي خاصك غير تخرجي في الوقت وتجي في الوقت، ما تعطليش. وشاركات معاه ولدها، زوجات به وولدات معاه وليد. هذه قصه العبره ديال ان السحر كاين، السحر اخوتي كاين. اللي بغى يدير شي مناسبه يرد البال شكون جاي عنده وعلى من عارض، ويحاول يدير شي يقرا شي شويه ديال القران في دارو قبل ما يبدا ديك سميتو داك العرس، ويصليو صلاه الاستخاره باش صدر ربي يسخر لهم الامور. هاد الدريه هادي كتروي هاد القصه وهي كتبكي، قالت لك فرقوني مع بزاف الناس كنبغيهم، فرقوني مع بزاف الناس، واخا هاد السيد مهلي فيا ويعني ما شد عليا حتى شي حاجه، وانما انا عقلي في ديك البلاصه الاولى والثانيه. في الاول كنتفكروا كنقول كون غير تقادوا ليا الامور، وكون ما داك السحر اللي مديور لينا، وكون الثاني كنقول يكون غير خلاني خويا، حيت اصلا هي ما بغاش تتزوج في البلاصه بعيده، بغات حدا ماماها، بغات تكون حدا امها. كتقول انا مهلي فيا راجلي وما خصني حتى حاجه، وانما انا عمر داك السيد الاول والثاني ما خرجوش ليا من بالي. علاش؟ حيت كنت بغيتهم من قلبي، يعني تزوجت بهم لان كنبغيهم، بغيتهم. هذاك خطبني بغيتو، يعني بغيت نتزوج به. الاخر اللي كاع درت معاه العقد انا تزوج به حيت بغيتو وتقبلت كاع هبالو، ولكن للاسف داك الهبال ديالو تمادى فيه بزاف. الاخر قلعوا ليا غير خويا، هذاك الثاني غير خويا اللي عاقبني معاه. قالك من ليا تزوجت هضر معايا كان كيتصل بيا وهذا وكيقول لي راه انا كنت بغيتك وهذا. قالت لي واحد النهار وانا نقول لي شوف اخويا انا صافي داكشي دابا سالينا، ما بقى عندي ما نقول، انا خويا اللي ما قبلكش، وانا الا جيت نخسر خويا عندي غير واحد الاخ، حيت الراجل ممكن تلقى راجل اخر، المراه ممكن تلقى مراه اخرى، ولكن خوك او امك الا فقدتيها او باك او اختك راه ما يمكنش تلقاه في بلاصه اخرى. ولهذا كنقول لكم السحر حق والعين حق. الناس اللي كيديروا هذا الشيء الله يهديكم، الله يهديكم علينا، الله يهديكم على بنياتنا، والله يهديكم على خواتاتنا. ما تبقاوش ديروا الشعوذه، راه ما كتربحوا والو، بالعكس راه كتبيعوا الدنيا ديالكم والاخره. هاد السيده هذه عبره، راه عايشه والده ولادها وغاده في الحياه، وانما هادي ولا هذا اللي دار هاد السحر ودار هاد الشعوذه هذه، حتى شتت الشمل ديال هاد الدريه في العرس الاول، وشتت الشمل ديالها بينها مع امها باش ما تبقاش معاها. وشوف ولحت هاد الظروف في البلاد، يعني في اوروبا ما عندهاش لا اختها لا خوها لا يعني واحد خالتها اللي تما، وما عاجبهاش ديك العيشه، هي بغات حدا امها تحن فيها. قالت لك الا ولدت نلقى امي حدايا، وإلا كنت مريضه نلقى امي حدا، وإلا مرضت امي تلقاني حداها، حيت اصلا امها مريضه وكتستعمل الدويان. قالت لك انا هادشي ما تقبلتوش، ولكن ما بقاش عندي حل، هذا هو الحل. الله يجازيكم بخير، ما تبقاوش تسحروا، راه هاد الشعوذه خرجت لكم على الاخره ديالكم، راه الاخره راه كلشي كيغفر عليه صدر ربي الا السحر، الا الشعوذه راه ما كيغفرش عليها صدر ربي. وكنتمنى القصه ديال اليوم تكون مفيده
وتستافدوا منها. وكنتمنى يكون الميساج وصل للناس اللي كيديروا هذا الشيء ديال التعويض. الله يجزيكم بخير، الله يرحم لكم الوالدين. ما تبقاوش تخرجوا على بنات الناس على ود 100,000 او لا 40,000 او لا 30,000 او لا. هاد السيده اللي جات عندك باش دير كتقول لك دير ليا الفلانه حيت فعلت ليا، حط راسك في بلاصتها، قول اش دارت لك هاد السيده اللي انت خدام كدير ليها وكتسحر ليها وكتخرج على حياتها. او لا هاد الولد كتجيك وحده كتقول لك هاد الولد بغيت نردو اش غنقول لكم تراب تحت رجليا، وكتجيو فيه اعلان وكدير ديك الشعوذه، والشياطين ديالكم كيعاونوكم حتى كتوصلوا لهذا الهدف هذا. اشنو ربحتوا؟ اشنا هو الجزاء اللي ديتو في هذا الشيء؟ 4 ريال غتمشي، 4 الملايين غتمشي، 100 مليون غتمشي، حيت العمر كيمشي، هو العمر اللي عطاك صدر ربي كيوفى. وعاد باش تقول الفلوس راه كيمشيو، راه الفلوس ما كيشروش سميتو، ما كيشريوش الحسنات الا درتي الحسنات، ما كيشريوش. النهار كنتعجب كيفاش غادي دير يتلاقى وجهك مع وجه صدر ربي، راه ما غتشوفوش نهائيا، راه ما غاديش يتلاقى وجهك مع وجه صدر ربي الا كدير الشعوذه، لان هذه هي الحاجه اللي ما كيغفرش عليها صدر ربي. لهذا كنتمنى وكنطلب من الناس اللي كدير التشعويذ، اول ما يجيكم شي واحد يقول لك هاك سحر ليا لهذا، سول انت راسك اش دار لك هاد السيد اللي غتخرج ليه على حياته، او لا هاد السيده اشنو دار لك انت بالضبط. هذه لا بينها معاهم هما بيناتهم سميتو، بيناتهم تدبر راسها او لا يدبر راسو. انا باش نجي نسحر لواحد حيت تخلى على بنتي، ما كان خاطبها وتخلى عليها ومشى، خصني نسحر ليه باش يديها؟ لا خودي لا، علاش نسحر ليه؟ داكشي اللي كتب الله قال لك عسى ان تكره شيئا وهو خير لكم، وعسى ان تحب شيئا وهو شر لكم. حنا ما عرفناش القدر ديالنا اشنو كاتب علينا، ما عرفناش الخير فاش عايد لينا، ما عرفناش. راه ممكن هذاك السيد اللي مشى على ديك البنت ما يستحقها كاع، وربما ديك البنت اللي مشات على داك الولد ما كيستحقهاش. هذه هي الفكره اللي بغيتها توصل، ان داكشي اللي كتب لك الله غيجيك حتى للدار. راه دابا الحمد لله راه كنشوفوا اشنو كيوقع، راه كتكون جالس في شي بلاصه ما بيك ما عليك كيكون شي واحد سبب انك كتنوض كتفرقع شي بوطه، او لا كطيح شي حديده في ديك البلاصه فاش كنتي جالس، او لا يعني داكشي اللي كتب لك الله هو اللي غادي تلاقى. راه الفلوس ما غينفعوكم، راه قال لك يوما لا ينفع لا مال ولا بنون. راه الفلوس ما كينفعوكش، هما فعلا ديال الدنيا، ولكن ديال الدنيا انك دير بهم شي حاجه تلقاها في الاخره. هذا ما كان، وكنتمنى القصه ديال اليوم تعجبكم، تنال الاعجاب ديالكم، وكنتمنى اللي تفرج في الفيديو يدير لي اشتراك ويرفع الجرس ويدير جيم وشي تعليق زوين بحال قلوبكم. الله يزين ايامكم، وكنقول لكم شكرا بزاف على التعاليق ديالكم الزوينه، وعلى المتابعات ديالكم، وعلى الكلام ديالكم الزوين اللي كديروا في التعاليق. الله يحفظكم والله ينوركم والله يخلي لكم وليداتكم ويطول عمركم يا ربي امين. كنبغيكم بزاف اقسم لكم بالله لا كنحماق عليكم. ملي كنلقى التعاليق ديالكم كنحس بانني عايشه في واحد العالم اخر، كنسى المرض ديالي وكنسى كاع المشاكل اللي عندي، وكنكون فرحانه. كتفرحوني بالتعاليق ديالكم، كتفرحوني بالاشتراكات ديالكم وبالجيمات ديالكم وبالحضور ديالكم تفرجوا في فيديوهاتي. الله يجازيكم بخير وشكرا لكم بزاف، الله ينوركم. وتحياتي للمغاربه فيما كانوا داخل الوطن وخارج الوطن، الله ينوركم كاملين، وشكرا لكم بزاف على المتابعه.